طرنا بطيارة منين؟ من العمارة لبغداد. ومن بغداد وين جينا؟ لديالى. جابك لديالى. زين شنو مخدرات؟ كم غرام؟ 388 تقريبا. زين 388 غرام، يعني فوق الربع كيلو. ربع كيلو و150 تقريبا، 160. شلون جبته؟ بسيارة. سيارتي؟ بيجو. سيارتك الخاصة؟ مع صديق. زين وين توديها؟ للتاجر المشتري من صاحبي. حلو. انت مو تاجر؟ لا انا مروج. كاروتي. زين زين شنو عمارة، شنو بغداد، شنو ديالك؟ انا زين ولاية. حلو. سكني بغداد صار لي تقريبا 20 يوم، 15 يوم بهالحدود تقريبا. تعرفت على هذا الصديق عن طريق الفيسبوك بغداد، صارت عمله بيناتنا، كنت اتعاطى يمه. من عرف واحد من دياله وديت له الغراض وانكمشت. انت 20 يوم ببغداد تقريبا. اجرت او اشتريت. شو وقت لحقت تتاثث؟ شو وقت لحقت تبعد؟ مو يعني مستمر لبغداد، يعني مو تقول اقطع. يعني رايح جاي. اي اقطع. رايح تودي مواد؟ لا. جاي تجيب لا مواد. لا مو انا. زين يعني طريق لبغداد. رايح جاي. كم مرة نقلت؟ نقلت تقريبا 3 مرات. خوش بيها فلوس؟ دبيت اكثر منهن. ها؟ دبيت اكثر منهن. دبيت اكثر منهن؟ ايه لان على الكيلو 600. زين. هن ذن حسبه نص كيلو. زين. 300,000. زين. لان المسافة قريبه من بغداد، اطراف بغداد للخان. زين. يعني كلها ربع ساعة تقريبا من الطريق. هسه احنا متفقين انت مو تاجر، انت مروج. انا وياك. صار لك ايش قد تتعاطى؟ قبل 23 بدايتها. نهاية 23 أو 22؟ 23 بدايتها، نهاية 22. يعني صار لك سنتين وقلت تتعاطى. تقريبا. يعني انت تعرف المخدرات اصلا هي حرام وممنوعه وتاذي وتقتل ودمار، اطفال، شباب، شياب، دمار، دمار لو مو دمار. هو الارهاب الابيض صار. يعني احنا متفقين هذا ارهاب. اي الارهاب الابيض. زين بما ان احنا متفقين هذا ارهاب، انت نقلت كمية فوق الربع كيلو. بالضبط. وانت تقول انت تتعاطى. زين انت تعرف، يعني تعرف هاي؟ اعرفها. بين انت اذا نقلتها بين انت شنو؟ انت تاجر مخدرات. التاجر ابو الكيلوات، انا مجرد نقلت من هاي السلعة لهاي السلعة. لا الله يخليك، ترى انت ناقل لك فوق الربع كيلو مخدرات. مو؟ صحيح. متفقين على هاي لو لا؟ لا والله ما متفقين على هاي. ليش ما متفقين؟ اول شيء انا مو تاجر، يعني لا انت مو تاجر كبير، انا مجرد تاجر صغير. بالضبط، شحيمي. تاجر شحيمي. بس ادري يعني انت مطبيت بهذا الدرب يا اخي، مو تدرون بهذا اللي حيدمر العالم؟ لا ما نفكر به. لا ما افكر به، بس هو دمر روحي. ها؟ هو دمرت روحي انا، بس ما مفكر على بس انت قبل لا تنسى 3 مرات. عادي يعني ذني 3 مرات، يعني 15 20 واحد. قد لميت بيها فلوس؟ ما اتذكر، يمكن 1,600,000 تقريبا. يعني دمرت روحك على مبالغ تافهة؟ ايه. متزوج؟ تزوجت. عندك اطفال؟ عندي 2 وانا بالسجن جاني الثالث. زين. تدرون انتم سويتوا بالعالم؟ تدرون انتم قمتوا تفلشون اسر؟ تقريبا؟ لا يعني بعدك ما مقتنع انت مدمر اسره. هسه احنا نقول صار لك سنة تبيع. سنة لو اقل. انا ما ابيع. مروج. بالضبط. مروج، يعني انت مروج لك صندوق مال طماطه، انت غير ما اخذت لك انت فوق الربع كيلو. ما ابيعه، اللي ابيعه احط الفلوس بجيبي. انت وياك، انت شايل وياك ايش قد؟ قلت لك 388. يعني فوق الربع كيلو. بالضبط. يعني متفقين انت من شلته انت صرت تاجر مخدرات. انا اليوم ها؟ هو المروج والتاجر نفس الشيء. يعني انا ادري بيه. ها يعني احنا هنا نقول حتى ما نختلف، يعني انت تاجر هسه. تاجر. يعني معترفين انت شنو؟ تاجر. تاجر شنو؟ مخدرات. خلاص. يعني وصلنا طريق بين انت تاجر مخدرات. تاجر مخدرات. بينك بين روحك. هسه وضع عائلتك شنو؟ الله يعلم. شنو الله يعلم؟ ما اعرف لان ما عندي اتصال بهم ولا. ايش قد عمرك؟ 36. 36 سنة، يعني كبير، يعني واعي. يعني فاهم، يعني دارك. انت تقول اني يعني مو صغير، هذا الطريق اللي طبيت بيه مو بيه دمار لاهلك صار؟ مو بس لاهلي. يعني للمجتمع كله صار. زين انت تقول على روحي، على اهلي، على عمامي، على دمار للمجتمع. لعد ليش اشتغلت هذا الشغل يا اخي؟ زين ابنك ايش قد عمره؟ صف ثاني ابتدائي. الله يعطيه صحة وعافيه. الله يسلمك. يعني تخيل ابنك عمره 16 سنة ويتعاطى مخدرات. شو يصير بيك؟ انا انت هسه وياك، ما لي علاقة بغيرك. اي اريدك تسولف لي. يعني هسه انا اذا اريد احكي لك ابني اذا يطب السجن على دعوه ما اروح له، مو الا مخدرات، دعوه بسيطة، اذا يطب السجن ما اروح له، اذا مخدرات اقتله. لا شلون انت اليوم تاجر؟ غلطه. شنو الرسالة اللي حت توصلها للعالم؟ انا انصح كل شاب لا يمشي بهذا الدرب. هذا الدرب نهايته شنو؟ عباه سوداء، اظلم، لو سجن لو يموت، ماكو غيرها. شنو عباه سوداء؟ عباه سوداء، هذا الظلم ما بي طريق مفتوح ابد. سوداء يمشي واسود، لو سجن لو يموت، غير ذا الاثنين ماكو.